عثر قبالة السواحل النرويجية على سفينة كارلسروه النازية التي أغرقت سنة 1940، واكتشف حطام السفينة مصادفة على عمق 500 متر تقريبا خلال معاينة سلك كهربائي بحري. وكانت السفينة الحربية الألمانية التي يبلغ طولها 174 مترا قد أرسلت في إطار عملية غزو النرويج خلال الحرب العالمية الثانية، وبعد إنزال الجنود في 9 من نيسان أبريل عام 1940 تعرضت لهجوم من قبل القوات النرويجية قبل أن تهاجمها غواصة بريطانية نسفتها بتوربيد، فقررت القوات الألمانية إغراقها قبالة مرفأ كريستيان ساند في جنوب النرويج. وفي 30 من حزيران يونيو خلال عملية معاينة للكابل البحري بعد عاصفة، رصد جهاز مسير حطاما ضخما على بعد نحو 15 مترا من السلك، سرعان ما تبين من مدافعه وأحد الرموز النازية عليه أنه سفينة تعود لفترة الحرب، وفق بيان لشركة ستاتنت المشغلة للسلك. وأكد المتحف البحري في النرويج أن الحطام هو لسفينة كارلسروه التي لم يعثر عليها منذ إغراقها قبل 80 سنة.